ايش يعني ده مصر يوسف ياك يا عطر صرت ها انا انت ده اصلا سيرفيس لو باكن ده ياك لو كده لو جاي انت كده يجي دول ده ركي بايتي فايت اصلا ده سيمبل سيرفيس ده تو ها انت ده برو ولا ايش كده ده ايش ده برتين سيرفيس كده اني مش سيمبل سيرفيس ده سيمبل سيرفيس اصلا ده اصلا سيمبل سيرفيس